السلام عليكم. إذا البلاغ الإخباري اللي صدرته وزارة التربية الوطنية والتكوين المهني والتعليم العالي والبحث العلمي كانوا فيه مجموعة المعطيات اللي بعض منهم كانوا معروفين قبل بأنه ما باقيش غادي نرجعوا للمدرسة حضوريا وغتبقى فقط القراية اونلاين. وبطبيعة الحال بالنسبة ليزيتود اللي غيبقاو غيكون فيهم التهيئ للامتحانات وكذلك مواصلة الاستمرارية البيداغوجية. في نفس الوقت الامتحان ديال البكالوريا من اجل تكافؤ الفرص فكان واضح انه غادي يكون الاقتصار فقط على تنظيم امتحانات البكالوريا حضوريا هما اللي غيدوزوا بوحدهم. وفي نفس الوقت هذا الشيء غيكون فقط في الدروس اللي تم الانجاز ديالها، يعني قبل تعليق الدراسة، يعني قبل من 14 مارس. من بعد غادي يتم اصدار اطار مرجعي يحدد الدروس التي سمح فيها المترشحون. يعني دابا كاين واحد السؤال كان بزاف الناس تيديروا قراءات كلنا بريسك منهم نيت انا، ولكن في نفس الوقت تنقول لهم مبدئيا باش الدراري ما يبقاوش مبلوكين، ولكن غيصدر اطار مرجعي جديد اللي غيتحطوا فيه شنو هما الدروس والفقرات اللي غيتحط فيهم الامتحان الوطني اللي اعلن عليهم اليوم السيد سعيد امزازي في قبة البرلمان. كذلك غيكون الدورة العادية غتقسم، دابا ما غيتجمعوش يعني الأدبيين والعلميين في وقيته واحدة، غادي يكون في 3 و4 يوليوز غيجيو الأدب والعلوم الإنسانية والتعليم الأصيل. وفي نفس الوقت نهار 6 و 8 غيجيو دونك العلوم يعني رياضيات تجريبية زراعية والشعب التقنية بما فيهم علوم اقتصادية والبكالوريا المهنية، هادو غيجيو ما بين 6 و 8 يوليوز. في نفس الوقت غيتم إعلان على النتائج نهار 15 يوليوز. الدورة الاستدراكية غتكون ما بين 22 و 24 بالنسبة لجميع الشعب، وباش أنه النتائج النهائية غيتم الإعلان عليها في 29 يوليوز، يعني في شهر 7 غيكون كلشي كمل. الامتحان الجهوي غيمشي حتى ل4 و5 في شهر 9 إن شاء الله. وكذلك حتى هو راه ما غاديش يكون في العام كامل، غيكون فقط في الدروس في نقفات الدراسة. إذا كلهم الامتحانات. هذا من أجل معرفة المعطى الأول في هذه العملية. كذلك المعطى الثاني اللي تا هو من الضروري أننا ناخذوه كان باقي المعلومات اللي كانت مهمة في المعطيات الأخرى. إذا بالنسبة لباقي المستويات الآخرين غادي تاخذوا النقاط ديالهم، هذا خبر سابق. يعني لا بالنسبة ل 14 مارس هادشي لا الامتحانات المحلية في السنة السادسة والسنة الثالثة. وكذلك قررت يعني التأكيد على السلطة البيداغوجية الممنوحة لمجالس الأقسام. إذا المجالس الأقسام هي اللي غتقرر شكون اللي غينجح شكون اللي غيسقط، ويحاولوا يخليو أن الطالب يعني التلميذ يكون عنده لافونتاج كومون بو دير. هنا الجانب التالي الامتحانات الجهوية السنة الأولى بكالوريا يعني بالنسبة للأحرار يعني غيدوزو 1 و 2 يوليوز الامتحانات الجهوية. يعني الناس اللي دايرين باك ليبر يعني قبل ما يدوز الامتحان في يعني كي قلنا قبل الامتحان غادي يكون في 3 و 4. الوغ الناس الباك ليبر غادي يدوزو في 1 و 2 عاد غادي يكملو في 3 و 4. إذا الباك ليبر غيبداو من 1 و 2 في يوليوز، والاستدراكية ديالهم غتكون في 20 و 21. عاوتاني بالنسبة للامتحان الوطني الموحد راه غيمشي مع المتمدرسين، يعني غيدوزو نفس الامتحان اصلا الوطني تيدوز بحال بحال، دونك راه ما غيكونش اختلاف. من جهه اخرى اش اخر كاين هنا، دونك عطاونا الامتحان الجهوي السنه الثالثه اعدادي دوك الاحرار، يعني حيت ما تنساوش الليبر كلشي تيهضر على الباك، ولكن راه كاين الليبر في الكاتريوم وكاين في السادس. هنا غادي يتم التنظيم ديالهم في 25 و 26، يعني دوك الناس ماشي ضاع عليهم العام غادي غير غيتعطلوا حتى 25 و 26 في شهر 9. بالنسبة للتخرج ديال البي تي اس غادي يمشي ما بين 13 و 16. هذا بالنسبة للبي تي اس. هذا كان خبر اللي كان تم الحديث عليه قبل، اللي هو ديال مباراة ولوج مدارس التجارة والتسيير. هذا ماشي الباك، هذا الدراري اللي عندهم باك بليس دو اللي خارجين من الكلاس بريباراتوار غيكون 11 13 14، وغيكون فيه غير ليكري ما غيكونش فيه لغة، يعني غيكون فيه ليكري. وبالنسبة اللي بيمشيو لي زيكول دانجينيور غيكونوا بين 16 و 18. بالنسبة للامتحانات هنا مجموعة المعطيات الامتحانات يعني بالنسبة للتخرج غتكون بالنسبة لمفتشي التعليم والتكوين والتخطيط، هذوك غيكونوا في 20 يوليوز وغتم التعيينات في شهر أغسطس. في نفس الوقت تعطات استقلالية بيداغوجية للجامعات. إذا الجامعات هما اللي بقى لهم الجانب وعطاوهم مرونة، كل جامعة تشوف كيفاش تخدم. يعني
المكان. دونك كاينين دوك المسالك الانتقائيه، يعني تنهضر على المدارس اللي فيهم لا سيليكسيون، يعني الانسا الان سي جي، المدارس كليه الطب انسي دو سويت. فهاد المدارس بالاضافه للاجازه المهنيه ليسونس بروفيسيونيل والماستر، هادو هضروا لهم على ان الامتحانات غيبداو من لوسط شهر 7، وكاينه مرونه في هذا المجال. وممكن انه بعض التخصصات يخليوهم حتى لشهر 9 اذا امكن ذلك. ولكن الامتحانات الخاصه بالمؤسسات المفتوحه، يعني لافاك العاديه اللي معروفه، حيت فيها الاعداد كثار ديال الطلبه، هادو خلاوهم حتى لشهر 9. ولانه كاين مجموعه ديال الامور كيفاش يخليوهم يتنقلوا، كيفاش يشوفوا الايواء والاطعام ديالهم. دونك كاين صعوبه كبيره، الوغ غادي يبقاو حتى لشهر 9. يعني الدراري لافاك ما غيدوزوا دابا حتى لشهر 9. اذا حاجه اخرى ان الدراري يمكن اللي عنده بروجي دو فان ديتود يمكن يخدموا ا ديستونس، هذا من جهه. الوغ عطاو الحق كذلك لدوك الطلبه الباحثين انهم يخدموا الالتحاق بالمختبرات ديالهم. اذا بامكان دابا الطلبه الباحثين انهم يرجعوا لي لابو ديالهم. الوغ هنا اخر خبر غادي يكون هما هادو. اذا هنا بريسك يعني كاع الاسئله اللي كنا تنسولو فريمون تم الاجابه عليها. الوغ الامتحانات ديال ولوج مؤسسات التعليم العالي حتى كيتقال الباك، اذا المره ما تيخرجوا النتائج الباك عاد غيبداو ديك الساعه دوك لي كونكور يبداو يدوزوا. بالنسبه للتكوين المهني، التكنيسيان والتكنيسيان سبيسياليزي التأهيل هادو غادي يدوزو في شتنبر. اما بالنسبه للتخصص التأهيلي، هادو اصلا كانوا تيدوزو في شهر 11، دونك غيبقاو كما كانوا قبل. بقى مشكل ديال القطاع الخاص، مازال ما عرفوش شنو هو اش بيكون بالنسبه لهم في التكوين المهني بالنسبه للقطاع الخاص. بالنسبه للسنه الاولى والثانيه غيشدوا لهم النقط باش تدوز من البروميير اني للدوزيام اني، ما غيكونش امتحان، غيكون فقط غير المراقبه المستمره. وبالنسبه للمباريات المترشحين الجدد، هادو غيبقاو حتى لشهر 9، يعني لي كونكور ديال التكوين المهني مزيان غيبقاو دابا حتى لشهر 9. الوغ امتحانات التخرج غيكون فيها فقط المصوغات المنجزه. دونك داك حتى هما بنفس كي قالوا في الباك، يعني داكشي اللي تقرا في المدرسه هو اللي غادي يتخذ. هنا كذلك غتحاول جميع الإجراءات باش يكون عملية الامتحانات وتكييف الامتحانات بالنسبة للمترشحين في وضعية الإعاقة، وتدبير الإيواء والإطعام ديالهم. وكذلك يكون عندنا قدرة ديال الإعداد الجيد للدخول المدرسي المقبل. وغيبقاو التحضيرات اللي بدات ليها التحضيرات من الوسط ديال شهر 6. دونك هادشي اللي كان بصفة عامة. وبالنسبة لجوج شهر 9 غيكون غتبدا القرايه، ما بيبقى داك شهر 9 اللي غادي ندخلو ليه فيه غير الراتراباج، ويعني ديال هداكشي اللي باقي ناقص، الامور اللي ما تخداتش. وشهر اكتوبر عاد غادي تبدا القرايه في التكوين المهني والتعليم العالي. والامتحانات غتكون في شهر شتنبر، يعني بحال شهر 9 غيكون المراجعه، وشهر 10 عاد غتبدا القرايه الفعليه. هذا بالنسبة لهاد المعطيات. وفي التعليم العالي راه غيكون شهر 9 فيه فقط الامتحانات بالنسبة للتعليم العالي. إذا هادشي اللي كان، وذكروا بأن راه الدراسة غتبقى مستمرة. إذا هذا الخلاصة ديال جميع المعلومات اللي تعطاو في هاد الفترة. إذا نتمنى التوفيق لجميع الطلبة، وهذا هو اللي كان في هاد الامتحان.